الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اليوم غادي نديرو الشاميه ولا قلب اللوز. فاش نسحقو في الشاميه؟ عندي زوج كيسان سميد غليظ، تشيشه. عندي نص كاس بين زبده وزيت. عندي قرصه ملح ولو زاز دو سيترون. هادو منين نديرو بهم الشاميه. كنا نديرو السكر مع السميد ونخلطو بين صباعنا حتى يدخل السكر في السميد ومن بعد نزيدو الدهان. دونك غادي تبدل، غادي نديرو تاع الميكسور. هذه شاميه جديده فيها من بعد كي نخلطو السميد مع الزبده والزيت ونزيدو الزيت والملح، نديرو الخلطه تاعنا اللي غادي نزيدوها ليكيد نديرو في الميكسور. عندي نص كاس سكر ونص كاس ماء وما زهر. هادو تاع كميه قليله، تاع المول اللي فيه 20 سنتيمتر. اللي يبغي يضاعف الكميه يضاعف. السميد يدير 4 كيسان باغ اكزومبل، ويدير كاس تاع زبده وزيت، وهادو يديروا كاس. فوالا. نبداو بالسميد. عندي زوج كيسان سميد، كاس تاع الماء. بسم الله. فوالا. هادو هما زوج كيسان سميد. ندير عليهم قرصه تاع الملح ولو زاز دو سيترون. هادو غير للتنسيم. ندير عليهم هذا زبده وزيت. كاين اللي يبغي يدير سمن يدير نص سمن ولا نص زيت ولا نص زبده. انا خلطت بين زبده وزيت. فوالا. ونخلطوا حتى تدخل الزبده حبيبات تاع السمن كيما هذا. اسهل قلب اللوز راني نديروه في مواقع التواصل الاجتماعي. لي جينيرالمون قلب اللوز ما يخرجش صايب، يتفتت لك يخرج يابس باسكو هي دي زاستيس. دونك هذا هو. ندخلو الزبده مليح. وانا الشربات تاعي راهي طيب فيها كاس سكر وزوج كيسان ماء. الشربات تكون على حسب الكميه تاع الشاميه. وكان عندي كميه قليله ندير غير كاس سكر وزوج كيسان ماء، وفي التالي نقيس اون طرونش دو سيترون، مورسو تاع السيترون. هذه هي. نخلطو مليح تدخل هذاك الزبده والزيت تدخل كاع الحبيبات تاع السميد. فوالا. دوك نروحو للخلطه اللي غادي نزيدوها. هنا نزيدوها للشاميه تاعنا. عندي كاس ماء وما زهر، نص كاس ماء وما زهر ونص كاس سكر. غادي نخلطهم في الميكسور ونرجع لكم. هذا قلب اللوز. نعملكم قلب اللوز تشرب حبيبات السميد، تشربوا بالزيت والزبده اللي درناها. وهنا ميكسينا السكر مع الماء وما زهر. دونك ها هو راه كيما كوم سيرو. دونك بهذا نشربوا قلب اللوز. علاش درنا لها هكا؟ باش شويه نختصروا هذاك السكر اللي نقعدوا نحكوا بيدينا وكاع. دونك هذا يذوب لنا كاع هذاك السكر ويجي قلب اللوز تاعنا معسل. فوالا. هذا هو المغزى باش نطحنوا هذوك السكر وما زهر والماء، غير باش نقزوا هذيك ليطاب تاع نحكوا السكر بيدينا. فوالا. ريغاردي ها هو يبان معسل. فوالا. حبيباتي اللي كاع يتشربوا من هذاك السكر والماء وما زهر. نزيدوا شويه هذا ليكستري تاع مزهر. فوالا. باسكو قلب اللوز جينيرالمون هو ريحه المزهر. دونك هذا هو التقليدي، تكون فيه ريحه المزهر ماشي ريحه حاجه اخرى. زعما يديروا كاين يديروا لافاني وكاع، هذا مليحه بصح هو نورمالمون نديرو مزهر. دونك هذا هو. ثاني السميد اللي يكون نوعيه مليحه. دونك كما تعرفوا هاد الايامات السميد راه شويه قليل. دونك هذا لقيتو بصعوبه. ان شاء الله تصدق لنا هذه تخرج مليحه. دونك هنا تبان بلي ريغاردي شوفوا معسله. شوفوا هنا ما نديروهاش تمتم في لو بلا، نخلوها تريح او موان 5 مينوت. نخلوها هكا تريح 5 مينوت، عاد نديروها حتى يتشرب هذاك السميد، هاد المكونات كاع عاد نديروها في لو بلا ونرجع لكم. وها هو قلب اللوز تاعنا بعد ما تشرب. مضات ان كاردور فاتت ولا 20 مينوت باش ما يكونش فيه الماء. فوالا. هذا هو تشرب كاع وما تخلطوش بزاف باسكو كي تخلطوا غادي يتعجل لكم الماء. البلا تاعنا درت فيه شويه زبده وشويه زيت. فوالا. تدهنوا كاع لي كوتي. هذا هو. فوالا. هذا هو البلا تاعنا. دونك هذا حجم صغير، وانتوما على حسب افراد العائله. الا كنتو بزاف يا شي غديروا الحجم كبير. نفرغوا قلب اللوز تاعنا. فوالا.
نقسموها هكا على المول تاعنا. هذا قلب اللوز اللي ما فيهش الحشوه، نجمو نديرو الحشوه هكا كيما راه نديرو الحشوه في الوسط وتبلو عليه. فوالا دونك نسحقو هنايا، نخدمو بالظهر تاع لا كويير. نسول الوجه تاعه. ما نضغطوش بزاف باش ما يجيناش معجن. في لي كوتي هذا كاين، ونقطعو ماشي للاسفل غير هنا الفوق، نعلمو حبات تاعنا تاع قلب اللوز. فوالا التزيين اختياري، كل واحد وكيفاش يبغي يزين. انا قلت اليوم نزين بحبات تاع الكرز، يعني خشينا على حبات تاع الكرز منتوج جزائري. دونك حنا توجور نهضروا غير على لو برودوي الجيريان توجور. alors نزوقوهم بحبات تاع الكرز. سي ان ديكور، كاين اللي يدير الكاوكاو، كاين اللي يدير اللوز، كل واحد واش يدير راكم احرار. ليسونسيال البنه. فوالا هذه هي نديروها في الفور وكي طيب نشربوها ان شاء الله. الشاميه تاعنا ولا قلب اللوز وجدت، وخلوها تحمر مليح. كي تحمر في لي كوتي عاد تشالو من الفوق. الوغ هي راهي حاميه والشربات تاعنا راهي بارده. نشربوها تسمعوا في الصوت كي تشرب هكا صافي راهي ناشفه. فوالا وخلوها تشرب. ديك السميد كي يشرب الشربات نزيدو لها حتى نكملوا هذا الشربات. شوف شحال بقى لنا غير شويه. ما تقولوش غادي يقعد هكا من الفوق دوك كاع يشربها. تبغوا تعاونوها بالخدمي تجيبوا خدمي وتزيدوا تفتحوا هذوك الفتوحات. نسيو بالخدمي. ريغاردي شوف نديرو غير هكا ماشي بزاف، غير هكا باش تدخل الشربات تاعنا. وما تقسموهاش حتى ابخي 2 زور ولا 3 زور ان شاء الله عاد تبداو تقسموا فيها. نخليها تشرب نوليكم. الرحيم دروك غادي نديرو بيتزا. الوغ بيتزا اقتصاديه. شوفي هاد البيتزا تاعنا عندنا 2 كيسان فارينه وكاس سميد رقيق، سميد لا سمول فين، و 2 فيغ دو فارين 1 فيغ دو سمول فين. عندنا اون بيتيت كويير دو سيل مغرف ملح ومغرف سكر. عندي مغرف كبيره خميره الخبز. دونك غادي حنايا ندير المغرف كبيره تاع خميره غادي نديرها هنا، ندير معها الماء دافي باش تتفاعل. خميره على حسب الجو، دوكا شويه بروده نديرو المغرف كامله ولا كان شويه الحموان نقصوه بيان سور. او نديرو شويه ماء دافي. ندير ماء دافي ونخليها تتفاعل. ندير معاها مغرف سكر. درنا الماء دافي ودرت مغرف سكر نخليو الخميره تاعنا تتفاعل. بلا ما تفاعلت لنا حنايا الخميره غادي ندير هنايا فارينه. عندي الكاس الاول، كاس الزوج لا فارين توجور فارينه، طحين، كاس الثالث سميد ناعم ولا سميد رطب. عندي الملح بيان سور، ما نجموش نديرو الملح على حسب الذوق، كاين اللي يقلل كاين اللي يزيد الملح اكسيتيرا. نخلطو السميد مع الفانيليا
والملح. الو هنا اللي بغى يدير الزعتر ولا الزعتر، انا نبغي ندير شويه زعتره وشويه زعتر في لاباط غير باش نسمو لاباط تاعنا. تحكو هكا نديرو في لاباط، نزيدو شويه زعتر فوالا، شويه ماشي حاجه كبيره هكا نحكوه وندير نبداو نعجنو. نورمالمون حنا نسحقو كاس تاع ما، كاس تاع ما نزيدها شويه ما بارد باسكو راه شويه حامي، دونك نزيدها شويه ما بارد ونشوفو اذا نديرو كاع كاس على حسب الفرينه اللي عندنا. بسم الله. نديرو الخميره تاعنا تفاعلت مع السكر. بعد ما لميتنا العجينه عجنتها واحد 2 دقائق فوالا. الوغ حنا غادي نخلو الزيت حتى المرحله الاخيره، غادي ندير 2 مغارف تاع زيت زيتون ولا 3 وندخلهم في العجينه. 1 2 3. الوغ زيت زيتون يعاون بزاف العجينه في الطراوه وما في لوغو. الوغ ندخلو زيت زيتون فوالا، ندخلوه مليح. العجينه تتشرب كاع هذاك الزيت. انا عندي الفرينه هنا تتشرب، درت كاس تاع ما وزدت شويه غير شويه ميم با 3 كويير ولا كل وحده لا فارين. وزيد عندنا السميد هنا، السميد ثاني شغل الفرينه. شوفوا دخلنا كاع هذاك الزيت، درت مغارف تاع الويل دوليف فوالا. الوغ نخلوها هكا تخمر ونرجع لكم. وهنا خمرت لي البيتزا كما كتشوفوا. غادي نقسمها على 2 باسكو غادي دير لي 2 تاع لي بيتزا فوالا حجم متوسط. دونك عندي 2 بيتزا، واللي بغي يضاعف الكميه يضاعف كاع الكميه اللي درتها. الوغ غادي نديرو هنا 2 تاع لي بول صافي، دير 2 بيتزا نغطيهم نخليهم 5 مينوت يزيدو يخمروا شويه ونعاود بحال هكا. وها هي البيتزا تاعنا بعد ما خمرت تولي خفيفه فوالا. الوغ غادي نحطها هنايا في مولا بيتزا ولا طاجين ولا اللي عندكم في الدار، نحلوها غير بصبعنا هكا فوالا. نحاولوا نديروها دائريه فوالا، ماشي شرط تكون كاع قد الطاجين ولكن تكون دائريه حجم متوسط فوالا. نكمل نحلها ونرجع. بعد ما حليناها الحجم تاعها ماش كبير بزاف. الوغ نمشيو لي زانغريديون اللي عندنا. الوغ عندي شامبينيون هنا مقطع، هذا اختياري اللي حاب يديره مقطع. عندي طون، وهنايا منتوج جزائري تاعنا استعملنا ايزابيل دونك سي ان طون الجيريان. عندي حبات تاع زيتون اسود، زعتر. هنا عندي بصل وفلفل مقطعين شرائح، بيان سور الفرماج. الوغ نبداو. هنا عندي لا صوص طوماط تاعي كاب عمر بن عمر، دونك هذا سي ان برودوي فوالا الجيريان. دونك هادو بيتزا رابيد دونك اكسبريس اللي ما تكونش
عندهاش الوقت يدير هكا اون صوص واجده. فوالا نديرو لاصوص روج تاعنا عمر بن عمر ولا اون صوص الجيريان ان تو لي ان برودوي الجيريان باسكو حنا الاساس في القناه هذيك نهضروا على لي برودوي سورتو الجيريان ونخدموا بهم دي روسيت ماشي غير الاكل تو لي برودوي الجيريان كاع نديروهم في هذه القناه. الو كملنا مع لاصوص. دونك هنا نديرو شويه تاع لي زونيون والبصل شرائح يعطي بدنه مليحه البيتزا. هادو غير اختياري اللي عارفه بلي كل واحد عنده الذوق تاعه في لا ديكوراسيون. دونك عندكم هنايا فلفل خضر مليحه ماشي غير لحوم ولا كفته ولا حتى الخضر مليحه حتى الاطفال عطوهم الخضر باسكو فوائد للصحه. الوغ quelques champignons هكا c'est une décoration. دونك رائحه تاع الشامبينيون لا تفكرنا بالصغر كنا ناكلو شامبينيون ماشي كيما هكا معلب شامبينيون فري. الوغ شويه طون. دونك الطون راكم عارفين السمك فيه فوائد عديده. دونك هاد البيتزا تاعنا لي ريش فيها بريسك فيها بزاف صوالح فيها خضر وفيها اسماك اللي هما الطون فيها فرomاج وما نسوش المكون الاساسي اللي بغي بزاف في البيتزا اللي هو الزعتر. الوغ تحطوه ديروه على وجه تاع البيتزا يعطينا رائحه طيبه كي تكون طيب. الوغ انا بوغ لو فرomاج ما نبغيش نديره دروك نبغي نخليه حتى لافان كي تقلب طيب البيتزا نديره من الفوق كوم اون ديكوراسيون وكي يذوب شويه واحد 2 مينوت في لو فور ونخرجه. فوالا الوغ نديرها في لو فور ونولي لكم من بعد. هي البيتزا تاعنا بعد ما طابت درنا لها لو فرomاج. فوالا هذه هي. الوغ رقيقه شوفوا هنايا كي يكون فيها هكا هاد الفقاعات صافي راهي طايبه مليح وطابت من تحت وفيها لو فرomاج. ونسيت قبيله باش نقول لكم على الزيتون اسود. وهذه هي قلب اللوز نتاعنا. دونك نقطعوه ان شاء الله ونشربوا به في السهره تاع رمضان نشربوا به اتاي. فوالا الوغ اليوم درنا شاميه ولا قلب اللوز والبيتزا تاعنا بالخضر والطون والزيتون وشاهيه طيبه وصحه فطوركم.